مرحبا شباب، مرحبا صبايا. اليوم الاسبوع الثاني وثاني تمرين اللي هو تمرين الظهر. اليوم هحاول اغير التمارين عن التمرين الاول اللي انا لعبته الاسبوع اللي فات. هلعب فيه حر عشان مضطر عشان افرجيكم. هلعب بالبار، هلعب بالدمبل المنشار، يعني كذا تمرين حر حفرجيكم كيف الاداء تاع الصحيح. هحمي ونبدا التمارين وخلينا نشوف كيف نلعب. التمرين الاول متعارف عليك، اغلب اللعيبه بيعرفوه، بس للاسف في تركايه بيناتهم. في ناس تلعب غلط وفي بيعرفش ايش الفرق بيناتهم. لو انا بدي العب ظهر في نزول للظهر معين، لو انا بدي العب لاتس في حركه للظهر معينه. انا اليوم هلا بدي العب ظهر بالبار. هحط الاوزان وافرجيكم كيف انا هلعب ظهر وايش الفرق بينه وبين اللاتس. اهم شيء البدايه وهي مسكه البار. كثير ناس بشوفها تمسك ايديها واسع او بتلاقيها بضيقه او على حسب. الصح احنا دائما بنحكي على حسب موازاه اكتافك. يعني مش هفتح انه انا كل ما فتحت انه انا هعرض الظهر او اللاس او هذا، لا، على فتحه اكتافي على قد مستوى اكتافي. انا مثلا هيني واقف هيك بنزل خلص باخذها، لا بضيق ولا بفتح على الاخر. هذه واحده. اثنين، فيش انا العب وركبي مفرودين، هحمل على الظهر وممكن يصير معي اصابه. الصح انه انا بتني شوي ركبي، بمسك على حسب فتحه الايد، ولما بطلع وبثبت لعند هان. اللي تركت احكي لك عنها، اذا تلعب لاتس تعدل حالك شوي لظهرك وبتخلي البار يحف على فخادك لجوا لتحت سلطك. بدك تلعب ظهر بدك تنزل مستقيم وتحاول تجيب البار عند راس المعده من فوق. تمام؟ هذا اللي بقدر احكي لك عليه في التمرين هذا. ثالث حاجه والاهم النتع. مش احط اوزان بس مجرد انه انا بس بدي انتع وما احملش على الظهر، اصير بس احمل على كتافي والسواعد وباي عشان الظهر يستفيد. خلينا نشوف كيف حنلعب. طبعا انا هلعب ظهر مش لاتس. خلصنا التمرين الاول، شفنا ايش كيف الاداء وايش الاخطاء اللي بيوقعوا فيها اللعيبه. التمرين الثاني حلعب سحب بولداون بس مش واسع، لا، قبضه مقلوبه. هدفي انه انا اسحب اللاتس. طبعا في حركتين، في لعيبه بتلاقيه بضيق ايده على الاخر وفي بتلاقيه بوسع. انا مع القبضه يكون على مستوى كتفي، لا هي ضيقه على الاخر ولا هي واسعه على الاخر. انا هذا اللي بقتنع فيه. التمرين بسيط، على ايدي بسحب على صدري ولما بفرد معاها، بطلع معاها، بضلنيش ثابت عكس سحب البلداون انه انا بضلني ثابت عشان اكبس على ظهري. لا، هذا بيعطيها مدى اكثر لعضله اللاتس. خلصت التمرين الثاني، هنلعب دمبل نظام نحن بنحكي المنشار زي حركه المنشار، لكن في يعني اخطاء كثير هذا التمرين. المبتدئ انا حبريك كيف تلعب فيه مبتدئ وكيف تلعب فيه مرحله متقدمه. اذا انت كنت مبتدئ بنصحك تلعب نظام ما تحطش ايدك على البنك او انك توقف نص وقفه، لا، تحط اجرك هذه ركبتك، نزل ايدك هنا، اجرك ورا، هاي الدمبل، بطلع هاي الحركه، لا بطلع ضيق ولا بطلع واسع ولا بعمل حركه المنشار هذه اللي بيعملوا لي اياها، لا، بنزل وبطلع. هذه في حد اذا كنت مبتدئ. حبيت تطور من حالك وممكن تشيل اوزان اكثر تتحكم فيها، برفع الكرسي شوي على اساس انه انا اقدر اسند واقدر اشيل وزن اعلى من الحركه العاديه. ونفس الشيء بحط اجري وبرجع اجري ورا عشان ما تخبطش الدمبل وبنزل وبطلع. وهذا ممكن كمان يعطيني انه امد لقدامي شويه، يعني بقدر انزل نزول وامد ايدي على الاخر لانه ممكن عشان تخبطش في الارض.
هاي التركات اللي بصير فيها. هو يعني من التمارين الاساسيه يعني ومهمه، واداء احيانا بيكون صعب على اللاعب، فبس ركز فيه ونرجع نحكي من اول وجديد. الوزن هو اللي بخليك تلعب صح او تلعب غلط. خلصنا التمرين الثالث وشفنا كيف باللعب وايش ممكن يصير فيه اخطاء. التمرين الرابع حلعب نظام، بديش العب على البار ارجع مره ثانيه، دربوا على نظام بالمسطره سواء متعرج او مستقيم. حلعب نظام سحب لاتس من تحت. الاخطاء اللي بصير فيها هذا شيء بسيط بس، اللي هو بتلاقيه نفس الفكره، بضله فتح لي اجريه هيك وبيعمل لي هيك. هذه الحركه انساها بتاتا، هذه حركه بتاعت المدارس، استعد استرح، عارفينها طبعا. لا انا واقف عادي من رقم 11، بنزل ركبي، بسحب هذا، بسحب هيك وبنزل وما اطلعش كمان، لما اسحب اطلعش على الاخر هيك. هاي الاخطاء اللي بتصير في التمرين. احنا خلينا نشوف كيف الاداء تبعه. خلصنا التمرين الرابع، هنروح على اخر تمرين اللي هو هلعب ديد ليفت. طبعا لو اقول للاعب طبيعي مبتدئ كمان، مش يعني انه زمان انه خلصنا، هيقول لك ايش يا كابتن انا لسه عندي باور. هيني لعبت التمرين 2 3 4، هذا الخامس، وظهر عضله كبيره. الحكايه يا شباب يا بنات مش بالكثره، اللي الزياده بتقلب ضدك. كل شيء فيه زياده. الكوره في وقت اضافي، السباحه ممكن مع مسافه اطول، الا لعبه الحديد. العضله اذا تعبت او جسمك بدا يتعب بدا يعكس، بدل ما يبني بيبدا يهدم وبيبدا يحرق وبيبدا تكسر العضلات والبروتين والجسم بيدخل قصص واصابات وارهاق، حتزهق اللعبه. طبعا انا بستغربش من اللي بيلعب من 10 تمارين و11 تمرين، لانه بشوفه مش بيلعبوا، بيمسك لي 5 كيلو بيعمل لي بلحقش الف ظهري اللي بقول انا خلصت. طبعا هذا هيلعب 10 تمارين مش هيحس بالتمرين اصلا. لما تلعب صح واوزانك صح واسلوبك صح والتكتيك تبعك صح، كل شيء بيكون صح، بتحس بتمرينك 5 6 تمارين بيكون جايبينك. فعشان هيك هنلعب الديد ليفت نظام انه انا بس انزل نزله مش كامله. انا بهمني الظهر، بديش العب ديد ليفت كامل اجرين وظهر وكله. وهيك بنكون خلصنا حلقه الظهر وعرفنا ايش كيف الاداء الصحيح وكيف الاداء اللي بيجاوب مع العضله، وفي الصح وفي الاصح زي ما دايما بحكيها. وبتمنى انه يعني تطبقوا وتستوعبوا 100% على اساس انك انت توصل باسرع لهدفك باسرع وقت واقل مجهود. خلينا نشوف كيف حنلعب. شفنا كيف الاداء، خلونا حلقه مع بعض. بس ضروري يصير عندكم هوس في اللعبه زي الباشا الاستاذ اياد المصور حبيبنا. كل ما اسيبه واخذ نفس بلاقيه على جهاز، على البلدان، على الباي، على الجرين. تعال ايادك، تعال عشان يشوفوك. هاي اياد. طبعا هلا هو ضعفان، بقول لي كابتن اعمل لي جدول. هعمل له جدول وان شاء الله بس نرجع من البطوله استلمك وتصير احسن مني. اتفقنا؟